اصحابي عاملين ايه؟ وحشني جدا. النهارده جايب لكم فيديو جديد، يا رب يعجبكم، ولو عجبكم متنسوش اللايك والاشتراك. يلا بينا نشوف الفيديو. متنساش يا صديقي اللايك والاشتراك لو عجبك الفيديو علشان تشوف كل جديد بنزله، وشكرا لك. متنساش يا صديقي اللايك والاشتراك لو عجبك الفيديو علشان تشوف كل جديد بنزله، وشكرا لك. متنساش يا صديقي اللايك والاشتراك لو عجبك الفيديو علشان تشوف كل جديد بنزله، وشكرا لك. متنساش يا صديقي اللايك والاشتراك لو عجبك الفيديو علشان تشوف كل جديد بنزله، وشكرا لك. all I wanted.
تنساش يا صديقي اللايك والاشتراك لو عجبك الفيديو علشان تشوف كل جديد بنزله. شكرا لك.